يلا طلاب، سؤال. ست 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 ست. يلا ابن علاوي، سؤال: الهايشة تبيض لو تجيب؟ ست، الهايشة تبيض. تبيض، ومنين عرفت؟ ست، ذاك اليوم جيراننا عندهم هايشة الكبرها بيضة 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 كبيرة، وكل أهل المنطقة تعشوا بيها. هم غبي وهم كذاب، اطلع برا، يلا اطلع برا، غبي من الغبي. ماما، الست طردتني. ها؟ ليش طردتك؟ جتني سؤال وجاوبتها وقالت لي غبي من الغبي، امشي روح اطلع برا. ها، يقول لك غبي من الغبي ويطردك؟ تعال امشي وياي. السلام عليكم ست، ليش طارده ابني وتقول لي له غبي من الغبي؟ تريدين تعرفين ليش قلت له غبي من الغبي؟ ابني روح دورني بالإدارة. ست، دورتك بالإدارة ما لقيتك. شفتي تدرين ليش قلت له ابن الغبي ابن الغبي؟ صدق غبي ابن الغبي، كان دورته بالتواليتات بالدور الثاني.